السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تانية سنة وعاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. هنشتغل في ايه النهارده بإذن الله في الفيديو ده؟ هنراجع شوية أسئلة هم بالظبط 24 سؤال على الفصل بتاع النقل في الكائنات الحية عموما، سواء النقل في النبات أو النقل في الإنسان. ودي طبعا الجزئية اللي هيجي عليها امتحان الشهر اللي على الدور بإذن الله، اللي هو التلات اللي جاي. تمام؟ احنا كده خلاص حلينا حل من المذكرة الأساسية، حلينا كمان مذكرة بره المنهج، سواء بقى في اجزاء نزلت معانا هنا في فيديوهات او في اجزاء تانية اتشرحت فقط في الايه في المقر يعني. بس ده الاجزاء اللي اتحلت. هنكمل بقى ب 24 سؤال خفاف كده على السريع، راجعهم مش هياخدوا معاك يعني ربع ساعه نص ساعه على الفصل الفصل كامل يعني بتاع النقل. تعال نشوف بقى كده الاسئله، الله مش هنضيع وقت. بيقول لك ايه من مالي من وظائف مكونات الدم التي يصل عمرها الى 120 يوم؟ مين ده يا عم؟ مين اللي بيصل عمرها ل 120 يوم؟ ما هو اللي مش واخد باله 120 يوم دول يعني الاربع شهور. فهمت قصدك يا مستر، يعني هو كده بيتكلم عن خلايا الدم الحمراء بالظبط كده. احنا عايزين وظيفه من وظائف خلايا الدم الحمراء. نقل الانزيمات لا، ده كان تبع البلازما. تكوين العصاره الصفراويه تنفعنا طبعا، لان خلايا الدم الحمراء المتهالكه كنا بناخد مكوناتها وبنستخدمها في صنع العصاره الصفراويه، يبقى تنفع بيه. السؤال التاني، من الرسم البياني المقابل ماذا توقع ان يمثل المحور اكس؟ ايه المحور اكس ده؟ ده حاجه لما زادت حصل زياده في عمليه الانسياب السيتوبلازمي. كان في حاجتين بيأثروا على معدل الانسياب السيتوبلازمي، درجه الحراره وتركيز الاكسجين. لما بيزيدوا بيزودوا معدل الانسياب السيتوبلازمي. فانا بدور في الاختيارات على حاجه من الاثنين دول. بص كده معايا هتلاقي درجه الحراره، يبقى اختار درجه الحراره. سؤال 3، بيقول لك إذا تم امتصاص جزيئات جلوكوز وفيتامين إي من إحدى الوجبات الغذائية، فما أول مكان يمكن أن تتواجد فيه هذه المواد الممتصة معا؟ هما الاتنين مع بعض. ما هو طبعا جزيئات الجلوكوز ده كان طريق دموي، وفيتامين إي ده كان تبع فيتامينات كده، وده كان طريق لمفاوي. فأنا عايز مكان هيتجمعوا فيه مع بعض. وريد أجوف علوي لا، ده كان تبع الليمفاوي، الدموي لا. الوريد الاجوف السفلي ده العكس، تبع الدموي، الليمفاوي لا. الاذين الايمن تنفع، لان الاجوف العلوي والسفلي الاثنين بيصبوا في نفس المكان اللي هو الاذين الايمن، يبقى الاختيار ج مظبوط. سؤال 4، بيقول لك في الشكل المقابل ما قيمه الضغط في الوعاء الدموي اكس؟ مين يا عم اكس؟ طبعا اكس بيشار لي على الشعيرات الدمويه، واحنا عارفين ان الشعيرات الدمويه بيصل الضغط فيها رقم قليل قوي، حوالي 10 ملم زئبق. فين الرقم ده؟ اهو. سؤال 5، ماذا يحدث لمعدل الضغط الجذري عند زيادة تركيز الأملاح في التربة؟ أنا دلوقتي زودت تركيز الأملاح في التربة، ما هو يعني إيه ضغط جذري الأول اللي ناسي؟ معناها إن الجذر امتص له شوية مية حلوين، فحاليا هو مضغوط بالمية، فبيضغط المية دي لفوق، فدي بنسميها الضغط الجذري. هو دلوقتي إيه اللي حصل؟ بيقول لك زيادة تركيز الأملاح اللي في التربة. زيادة تركيز أملاح التربة معناها إن الأملاح كتير، يبقى اكيد الميه قليله. ما هو طالما الميه قليله يبقى كده النبات هيلاقي ميه منين؟ ما هو ما بيمتصش ميه، ده كده التربه هي اللي بالبلدي عطشانه، هي اللي عايزه ميه، فلو لقت اصلا ميه عند النبات هتاخدها منه. فهمت قصدك، يبقى كده النبات مش هيقدر يمتص ميه من التربه، وطالما ما عندهوش ميه يبقى كده ما عندوش اصلا ضغط جذري، لان الميه هي اللي كانت بتعمل الضغط الجذري. يعني ايه يا استاذ؟ يعني ينعدم يا استاذ. سؤال 6، يقل يا استاذ قبل ما ننقل؟ لا طبعا يقل ما تنفعش. يقل دي يا عم لو بيمتص ميه بس بيمتص بمعدل قليل، اكيد لا. ده دلوقتي مفيش امتصاص، ده التربه هي اللي هتمتص منه، خد بالك، يبقى مش هينفع يقل. سؤال 6، من الشكل المقابل أي ممالي يمكن أن يمثل إكس؟ مين إكس؟ إكس دي حاجة مشتركة ما بين حاجات كتير، فم ومريء ومعدة وأمعاء غليظة. إفراز إنزيمات هاضمة، الفم تنفع، المريء لا، المعدة تنفع، أمعاء غليظة لا مش هتنفع. طب وجود المخاط، الفم عنده مخاط طب المريء بيفرز مخاط؟ ايوه في غدد خاصه بتفرز المخاط طبعا. طب المعده عندها مخاط؟ طبقه المخاط الكثيفه اللي كانت بتحمي جدار المعده. طب الامعاء الغليظه كمان عندها مخاط؟ ايوه اللي بيساعد طرد الفضلات. يبقى كده الاختيار بتاع المخاط ينفعنا، يبقى الاجابه ب.
سؤال 7 بيقول لك في رقم 7 أي مما يلي يعد سببا لأفضلية سحب عينات الدم من الوريد وليس من الشريان. احنا قلنا طبعا هم بيسحبوا العينات من الوريد لكذا سبب. فوق سطح الايه، يعني فوق إيه؟ قريب من سطح الجلد. الجدار بتاعه رقيق شويه، فده بيخلي الابره سهله ان هي تخترق الايه، الجدار بتاعها. قلنا كمان ان بيساهم في الكلام ده ان التجويف بتاعه من جوه واسع، وعشان كده الالتئام بتاعه كان بيبقى سريع شويه، ان الجدار بتاع العضلات بتاعه رقيق فالالتئام بيبقى سريع شويه. ايه اللي موجود عندنا من النقط دي؟ ضغط الدم في الوريد منخفض، دي تنفع، لان قلنا الضغط في الشريان مرتفع، فلو حصل لا قدر الله اي سحب من الشريان او الشريان اتقطع شويه تلاقي الضغط مرتفع، فتلاقي مفروض الدم طالعه. اما بالنسبه للوريد ايوه فعلا الضغط منخفض، ده بيخليك لما تسحب العينه بتحط يا دوب اللزقه وحته القطنه الصغيره، الدم بايه بيمنع على طول وبيحصل له تجلط، فيبقى فعلا الف مظبوطه بالنسبه لنا. سؤال 8 في ضوء ما درست أي المواد التالية يشترك في هضمها كل من الغدد اللعابية والبنكرياس عن طريق الأميليز اللعابي والأميليز البنكرياسي. الاثنين دول كانوا بيهضموا النشويات وبيحولوها لسكر ثنائي والمالتوز. فأنا كده متبقي إن أنا أدور بس فين النشويات هنا. الزبدة مواد دهنية، الفول السوداني مواد دهنية، اللحمة بروتين، يبقى البطاطس مواد نشوية. فكان عندك النشويات زي البطاطس وزي البطاطا وزي الرز وزي المكرونة وزي الخبز اللي هو العيش طبعا. سؤال 9 المخطط المقابل يوضح تغير لعنقودية دم حمراء نتيجة الاتحاد بأحد غازات التنفس. تعال نفهم الشكل كده. هو جايب لك دي كورية الدم الحمراء العادية الأساسية، هنا بقى أصبح لونها فاتح، ده القصد هنا حتى لو مش واضحة معاك. هنا أصبح اللون غامق، يعني اللون الفاتح ده اللي هو الاوكسي هيموجلوبين نتيجه الاتحاد بغاز الاكسجين، واللون الغامق كربامين وهيموجلوبين نتيجه الاتحاد بغاز ثاني اكسيد الكربون. تعال نشوف حاجه صح بقى. واحد ده الاكسجين، واحد اللي خلى اللون فاتح اكسجين، طبعا تنفع ويبقى ده الاختيار الصح، لان الاكسجين لما بيتحد بالدم بيخليه اوكسي هيموجلوبين وده بنسميه دم الشرايين او الدم الفاتح. سؤال 10 ما مدى صحة العبارة يحمل الوريد الأجوف العلوي مواد مهضومة هضما كاملا مع التفسير؟ الأجوف العلوي ده كان بيشيل يا أستاذ الطريق الليمفاوي. هل الطريق الليمفاوي مواد مهضومة هضما كاملا؟ لا. لا ليه؟ هو مش كان في كتيرات الدهن التي لم تتحلل تمتص بعملية البلعمة؟ وكان في كمان بعض الأحماض الدهنية والجليسرين يعاد اتحادها معا تاني وبتمشي في الطريق الليمفاوي برضه. يبقى انت ممكن يبقى عندك دهون اهو مش كلها مهضومه هضما كاملا. يبقى هقول له هنا العباره غير صحيحه. غير صحيحه ليه يا عم؟ لوجود كتيرات الدهن التي لم تتحلل، وايه كمان؟ واتحاد بعض الاحماض الدهنيه زائد الجليسرين لتكوين دهون. يبقى انا عندي دهون اهو يا عم مش كلها مهضومه هضما كامل. سؤال 11 ماذا يحدث في حاله تعرض النبات للاصابه بميكروب والميكروب ده وصل لاوعيه الخشب بالنسبه لعمليه النقل؟ هو الخشب بينقل ايه؟ الخشب بينقل الميه والاملاح، فوصل ميكروب يبقى هيقل المعدل بتاع النقل. ما تقوليش يتوقف الناقل، لانه ما قالكش ان الميكروب ده سد الدنيا، هو قال لك نقصت بس او دخل ميكروب، فهقول له يقل المعدل بس. يبقى هقول له يقل معدل نقل الماء والاملاح. مجرد ان المعدل هيقل لان انت عندك الخشب كده ودخل جواه شويه ميكروب او فطريات، فبدل ما كان المعدل العادي المعدل نقص شويه. ده القصد هنا. سؤال 12 شكل المقابل يوضح قطاع رأسي في قلب إنسان والأسهم تمثل الحركة المباشرة للنشاط الكهربي اللي بيجعل العضلة تبدأ في الانقباض. واحدة واحدة كده. هو جايب لي إيه؟ جايب لي طبعا دي العقدة الجيب أذينية. طيب مين ألف؟ ألف جايب لك العقدة الثانية اللي موجودة في النص ما بين الأذينين والبطينين، ودي كنا بنسميها لو فاكر العقدة الأذينية البطينية.
عشان موجوده ما بين الاثنين. عايز ايه بقى؟ بقول لك وضح سبب وجود تاخير في مرور النشاط الكهربي اللي بيحدث عند النقطه الف. ليه النشاط الكهربي بيروح متاخر شويه للنقطه الف؟ سهله يا استاذ، لانه بيطلع الاول من العقده الجيبوزينيه للاذينين، وعلى ما يوصل هنا بياخد فتره حتى لو جزء من الثانيه، بس تاخرت شويه. يبقى هحكيها له ازاي بقى؟ هقول له لان النبضات تنتقل من العقدة الأولانية اللي هي الجيب أذينية، ثم تصل إلى العقدة الأذينية البطينية. يبقى على ما تتنقل من العقدة الجيب أذينية وتروح للأذينية البطينية هتاخد وقت حتى لو جزء من الثانية. خش على الاختبار اللي بعده. سؤال رقم 1 بيقول لك يشترك تحلب الكلاميدوموناس مع تحلب السبايروجايروف أن كل منهما، طبعا الاثنين تحالب يعني الاثنين نباتات بدائية، أن كل منهما إيه؟ يحتوي على أنسجة نقل متخصصة؟ طبعا لا، ما عندهمش خشب ولحاء. تنتقل الغازات إليه بالانتشار من الوسط المحيط؟ تنفع، بس أجرب البيئة جايز ألاقي حاجة أحسن. هتنقل فعلا الغازات بالانتشار. تنتقل المواد الغذائية المهضومة؟ مهضومة إيه يا عم؟ تنتقل غازات المواد الغذائيه المهضومه؟ مهضومه ايه يا عم؟ ده نبات، هو ما عندوش جهاز هضم وبيهضم ولا حاجه. يبقى اكيد الاختيار ج لا، والاختيار ده لا. للي سرح واختار د عشان مكتوب عندك الانتشار والنقل النشط، اكيد لا طبعا. فيبقى الاختيار طبعا ب. السؤال الثاني بيقول لك تنتقل بكتيريا السالمونيلا للانسان عند تناوله الطعام او شراب ملوث وتسبب للانسان عده اعراض منها الاسهال. فأي جزء من القناة الهضمية هو الأكثر تأثرا؟ طبعا ده يا جماعة ممكن يجي الأكل اللي مكشوف بقى واللي بيقف عليه دبان، وإنك تشرب مثلا تقوم رايح مادد بوزك كده على الحنفية وتشرب على طول. أكيد الكلام ده غلط، ممكن ربنا بيسترها معاك يعني، بس حتى يا عم لو مش هتشرب مياه معدنية شوف فلتر. طب لو مفيش فلتر عندي كمان يا أستاذ، يا عم على الأقل اغلي لك شوية مية كده واسيبهم يبردهم وبعد كده اشرب منهم على الأقل يعني. ما هو أنت لما بتغلي يبقى أنت قتلت جزء كبير قوي من البكتيريا والفيروسات اللي ممكن تبقى موجودة في المية، وهي كده كده ايه ماشيه بستر ربنا كده. المهم هو في اسهال، يبقى الاسهال ده بسبب ايه؟ اكيد في مشكله في الامعاء. اشمعنى يعني الامعاء؟ لان الامعاء تحديدا الامعاء الغليظه هي اللي كانت بتعمل ايه؟ كانت بتاخد جزء من الميه وتاخد جزء من الاملاح، فتحول لك الطعام من صوره شبه سائله تبقى صوره شبه صلبه اللي هي ايه؟ البراز يعني. سؤال 3 اي مما يلي يميز الاوعيه الدمويه التي تحمل الدم من الشريانات الى الوريدات؟ طبعا لو انت عندك شريان وطلع منه بقى شريانات اللي هي تصغير لكلمة شريان، وعندك الوريد وطلع منه الوريدات تصغير لكلمة وريد، الوصلة اللي بتوصلهم لك مع بعض دي الشعيرات الدموية. عايز مني ايه يا عم؟ انا عايز حاجة بتميز الشعيرات الدموية. هي غير نابضة؟ فعلا غير نابضة، لان اللي نابض بيكون الشريان ولا الوريد ولا الشعيرات الدموية. سؤال 4 اي العبارات التالية صحيحة عن عملية النقل في النبات؟ تنتقل السكريات فقط في اللحاء؟ ولا بينقل الماء في عية الخشب فقط؟ هي مش عية الخشب، الخشب والايه؟ الخشب وايه اللي هي طبعا الاوعية والقصيبات يعني. طيب تنتقل السكريات فقط في اللحاء؟ لا، السكريات والاحماض الامينية. تحتاج عملية النقل في اللحاء لتوافر جزيئات الاي تي بي؟ طبعا مظبوط، عشان تعمل الانسياب الايه؟ السيتوبلازمي. تمام، يبقى الاختيار ج. سؤال 5 اي مما يلي من نتائج زيادة الحركة الدودية للاثنى عشر؟ الحركه الدوديه زادت. الحركه الدوديه دي لو فاكر ما قلنا كان بيحصل ايه؟ انقباض وانبساط، انقباض وانبساط. فاللي هو مثلا ايه وليكن لو انت عندك جزء من الامعاء ده كده انقباض اهو عشان يزق لي حته الاكل دي اللي هي سميناها البلعه الغذائيه، وبعدين اللي تحت كده انبساط، واللي كان حاصل له انبساط يبدا ينقبض هو كمان اهو عشان يزق الحته دي، وهكذا بقى تفضل تحصل. فالمفروض بتحصل بنسب طبيعيه. افرض زادت يبقى البلعه الغذائيه دي تنزل على طول طوالي، مش هتلحق تاخد فرصتها ان هي تقوم بوظيفتها العاديه. ايوه يعني ايه اللي هيتضر يا استاذ؟ ينخفض انتاج العصاره الصفراويه؟ لا، الحركه الدوديه مش هتاثر على العصاره الصفراويه اللي بتفرز من الكبد في حاجه. طب يا كل البي اتش في الامعاء الدقيقه برضه ملهاش علاقه. لو كل البي اتش يعني هيخلي الوسط حامضي؟ هي الحركه الدوديه بتفرز حمض؟ اكيد لا. طيب انخفاض معدل امتصاص الاحماض الامينيه تنفع ليه؟ لان الاكل عمال ينزل بسرعه بسبب الحركه الدوديه اللي حصلت سريعا.
مش مدي فرصة ان يتم امتصاص اي حاجة اصلا، ولو حصل امتصاص هيحصل بمعدل بسيط. يبقى الاختيار ج مظبوط. سؤال 6 بيقول لك اي مما يلي يصاحب ضغط الدم الانقباضي. افتكر بقى معايا، ضغط الدم الانقباضي يعني البطينين بينقبضوا. طيب طالما البطينين بينقبضوا بتغلق الصمامات اللي فوق منهم اللي هو ثلاثي وثنائي الشرفات لمنع عوده الدم الاعلى. طب مين اللي هيتفتح بقى؟ الصمامات الهلاليه بتاعه الرئوي والاورطه عشان الدم يتضخ جواهم. ده القصه الكامله اللي بتحصل. طيب هو عايز ايه؟ اي مما يلي يصاحب ضغط الدم الانقباضي. هيفتح الصمام المترالي؟ لا، المترالي اللي هو ثنائي الشرفات والثلاثي الشرفات بيقفلوا ما بيفتحوش. غلق الصمام ثلاثي الشرفات تنفع. غلق الرئوي لا بيفتح. غلق الاورطه برضه لا بيفتح عشان يستقبل الدم. يبقى الاختيار المظبوط به تمام. سؤال 7 ينتقل الماء في النبات في صوره او بصوره ايه؟ اسرع في وقت الظهيره وابطا في الليل. طبعا تنفع، لان طبعا هو قوه الشد الناتجه عن النتح. يبقى كل ما يحصل نتح كل ما النبات هيبدا يمتص اكتر من تحت. يبقى في وقت الظهيره اكتر، لان في وقت الظهيره طبعا بتزداد درجه الحراره، فيحصل عمليه نتح، فلما يحصل نتح يتم الامتصاص. يبقى الاختيار الف مظبوط. سؤال 8 بيقول لك اي الثنائيات التاليه لا يتزامن حدوثهما معا اثناء ضربات القلب. احنا كنا مقسمينهم لاربع فرق ونفتكرهم تاني. الفريق الاول البطينين، الفريق الثاني الاذينين، الفريق الثالث الصمام الثنائي والثلاثي، الفريق الرابع الصمامات الهلاليه بتاعه الرئوي والاورطه. كانوا بيعملوا كل حاجه مع بعض. فاكر الحته بتاع كريم عبد العزيز؟ طيب هو عايز ايه؟ هو بيقول لك لا يتزامن حدوثهما معا، يعني ثنائيه غلط. انقباض البطين الايمن لما بينقبض بيحصل انبساط للاذين. يا عم، ما هو لما البطينين بينقبضوا بيحصل انبساط للاذينين عكس بعض. طيب انبساط البطين الايسر يحصل انقباض للاذين. ايوه عكس بعض برضه. طب انقباض البطين الايسر يحصل انقباض برضه للاذين، يعني الاذين والبطين ينقبضوا سوا؟ اكيد لا، فديت اللي غلط. طيب انبساط البطين يحصل انقباض للاذين برضه صح، عكس بعض اهو. يبقى الوحيده اللي غلط يبقى الاختيار ج. سؤال 9 فيما تشترك كريات الدم الحمراء مع الصفائح الدمويه. العدد لا طبعا، من 4 ل 5 ومن 4 ل 4.5 مليون دي خلايا الدم الحمراء، و250 الف بس الصفائح الدمويه، فاكيد لا. الحجم، الصفائح الدمويه ربع حجم خليه الدم الحمراء. غياب الكروموسومات تنفع، لان خلايا الدم الحمراء ما عندهاش نواه، والصفائح الدمويه غير خلويه برضه ما عندهاش نواه، وطالما ما فيش نواه يبقى ما فيش كروموسومات. يبقى الاختيار ج تمام. سؤال 10 ماذا يحدث في حاله اختفاء الخلايا الميراستيميه؟ الميراستيميه طبعا قلنا عن الخلايا الانشائيه. مين الانشائيه اللي كانت موجوده بساق نبات حديث ذو فلقتين؟ ده كان الكامبيوم، اللي كان بينقسم ليعطي لحاء ثانويا جهه الخارج او خشبا ثانويا جهه الداخل. طب لو هو مش موجود يبقى مش هيعمل الوظائف دي، وبناء على كده كان كل ما الوظائف دي تحصل كان القطاع بتاعه الساق اللي هو السمك بتاعه كان يبدا يزيد. طب لو مفيش كامبيوم مش هيزيد بقى، هيظل كما هو. يبقى هقول له ايه؟ هقول له عدم الانقسام او تكوين خشب ولحاء، وبالتالي يظل سمك الساق كما هو. سمك الساق مش هيزيد، هيفضل بقى زي ما هو. بس محدش يقول لي ايه يقل سمك الساق، مش هيرجع يكش، مش هيرجع يكش، هيفضل السمك زي ما هو. سؤال 11 علل تصل ضربات القلب عند ابطال الملاكمه في ذروه المنافسه. ذروه المنافسه ده يا جماعه اللي هو خلاص في قمه المنافسه بقى، عمال يديله بوكس وده يديله بوكس والكلام ده، ده معنى ذروه المنافسه. والجولات المتقدمه بقى الجوله الرابعه والخامسه والقصص دي، فبيقول لك بيزيد عندهم معدل ضربات القلب وممكن توصل ل 180 دقه في الدقيقه الواحده بدل 70. ليه يا عم؟ ايه طبعا طبقا لمنهجك هتتكلم بس عن العصب السمبثاوي، وكان برضه بيتفرز هرمون اسمه هرمون الادرينالين، ذكرناه كذا مره. ده كان برضه بيساعد في ايه؟ في مواقف الطوارئ. ده موقف طوارئ برضه، زي مثلا زي ما قلت لك قبل كده ايه؟ تيجي تجري من كلب ولا حاجه، فالادرينالين يتفرز علشان يبدا ان هو ايه؟ يخليك قادر تشتغل بزياده شويه. بس سيبك من الادرينالين، هتكلم على قصتنا بس اللي هي العصب السمبثاوي. يبقى هقول له ايه بقى؟ هقول له بسبب تأثير العصب
السين بيساوي الذي يعمل على زيادة معدل ضربات القلب. امتى بقى؟ دي انهي حالة؟ دي اللي هو الصحيان يعني؟ لا يا عم، ده في حالة بذل مجهود. فكملها له بقى، يبقى زيادة معدل ضربات القلب في حالة بذل مجهود. اخر سؤال بيقول لك من الشكل المقابل اللي بيوضح جزء من الجهاز الهضمي للانسان، لو جينا نشوف الاكس امعاء غليظه، الواي برضه امعاء غليظه، بس الاكس قريبه من المنطقه اللي بيتصل فيها الامعاء الدقيقه مع الامعاء الغليظه. طب الاسم يا استاذ ده يا جماعه بنسميه قولون صاعد، اللي هو القولون اللي واخد كده الاكل ويطلع بيه كده. وده كده بنسميه قولون هابط، قولون النازل يعني اللي هيمسك بقى الفضلات ويخرجها في الاخر. عايز ايه؟ فسر اختلاف طبيعه الفضلات في المنطقه اكس عن المنطقه واي. يقصد ايه هنا؟ بص يا اخوانا، يقصد ان انت في المنطقه اكس هنا الاكل لسه متجاب من الامعاء الدقيقه فبيكون شبه سائل شويه. على ما يمشي ويعدي هنا كده بتبدا الامعاء الغليظه تمتص ايه؟ ميه وجزء من الاملاح. فعلى ما تمتص ميه وجزء من الاملاح انت عندك حاجه شبه سائله ففيها شويه ميه، فانت كل ما تاخد الميه منها تتحول لصوره شبه صلبه، اللي هو خلاص بقت حاجه يعني ايه قريبه من الصلب. يعني تخيل معاك كده اللي مش فاهم قصدي، ان انا مثلا ايه عامل حله لسان عصفور، حله كامله فيها شويه لسان عصفور وفيها شويه شوربه حلوين كده، كده بالنسبه لي تعتبر شبه سائله، فيها حاجات صلبه اهو بس السائل كتير. انا عايز احولها تبقى قدامي حاجه صلبه كده، فابدا اخد من الشوربه واسيب لسان العصفور زي ما هو، اخد من الشوربه واسيب لسان العصفور زي ما هو، فيتحول لصوره شبه صلبه شويه. ده اللي بيحصل يا جماعه في تكوين البراز، وده اللي هحكيه له هنا. يبقى هقول له ايه بقى؟ بسبب امتصاص الامعاء الغليظه. امتصت ايه يا عم؟ الماء وجزء من الأملاح. على ما اتحركنا الحركة دي عند الحركة من الجزء إكس حتى الجزء واي لحد ما وصلنا للجزء واي. ده كده يا جماعة بالنسبة ل 24 سؤال صراع على النقل عموما سواء في النبات أو في الإنسان. أتمنى تكون استفدت ولو بسؤال واحد، وربنا يكرمكم يا رب في امتحان الشهر كده وتخلصوه على خير، وآخر الكلام هو السلام.